كان هناك ساق اسمه محمد يبيع الماء للناس، وهو يتجول بجرته الطينية في الأسواق، وقد أحبه كل الناس لحسن خلقه ولنظافته. ذات يوم سمع الملك بهذا الساقي فقال لوزيره: اذهب وأحضر لي محمدا الساقي. ذهب الوزير ليبحث عنه في الأسواق إلى أن وجده وأتى به الملك. قال الملك لمحمد: من اليوم فصاعدا لا عمل لك خارج هذا القصر، ستعمل هنا في قصري، تسقي ضيوفي وتجلس بجانبي، تحكي لي طرائفك التي اشتهرت بها. قال محمد: السمع والطاعة. عاد محمد إلى زوجته يبشرها بالخبر السعيد وبالغنى القادم. وفي الغد لبس أحسن ما عنده وغسل جرته وقصد قصر الملك، ثم دخل الديوان الذي كان مليئا بالضيوف وبدأ بتوزيع الماء عليهم. وكان حين ينتهي يجلس بجانب الملك ليحكي له الحكايات والطرائف المضحكة، وفي نهاية اليوم يقبض ثمن تعبه ويغادر إلى بيته. بقي الحال على ما هو عليه مدة من الزمن، إلى أن جاء يوم شعر فيه الوزير بالغيرة من محمد بسبب المكانة التي احتلها بقلب الملك. وفي الغد كان الساقي عائدا إلى بيته، تبعه الوزير وقال له: يا محمد، إن الملك يشتكي من رائحة فمك الكريهة. تفاجأ الساقي وسأله: وماذا أفعل حتى لا أؤذيه برائحة فمي؟ فقال الوزير: عليك أن تضع لثاما حول فمك عندما تأتي إلى القصر. قال محمد: حسنا، سأفعل. عندما أشرق الصباح وضع الساقي لثاما حول فمه وحمل جرته واتجه إلى القصر كعادته، فاستغرب الملك منه ذلك، لكنه لم يعلق عليه. واستمر محمد يلبس اللثام يوما عن يوم، إلى أن جاء يوم وسأل الملك وزيره عن سبب وضع محمد للثام. فقال الوزير: أخاف يا سيدي إن أخبرتك قطعت رأسي. فقال الملك: لك مني الأمان، فقل ما عندك. قال الوزير: لقد اشتكى محمد الساقي من رائحة فمك الكريهة يا سيدي. أرعد الملك وأزبد، وذهب عند زوجته فأخبرها بالخبر. قالت: من سولت له نفسه قول هذا؟ غدا يقطع رأسه ويكون عبرة لكل من سولت له نفسه الانتقاص منك. قال لها: ونعم الرأي. وفي الغد استدعى الملك الجلاد وقال له: من رأيته خرج من باب قصري حاملا باقة من الورد فاقطع رأسه. وحضر الساقي كعادته في الصباح وقام بتوزيع الماء، وحين حانت لحظة ذهابه أعطاه الملك باقة من الورد هدية له. وعندما هم بالخروج التقى الساقي بالوزير، فقال له الوزير: من أعطاك هذه الورود؟ قال محمد: الملك. فقال له: أعطني إياها، أنا أحق بها منك. فأعطاه الساقي الباقة وانصرف. وعندما خرج الوزير رآه الجلاد حاملا لباقة الورد فقطع رأسه. وفي الغد حضر الساقي كعادته دائما ملثما حاملا جرته، وبدأ بتوزيع الماء على الحاضرين. استغرب الملك رؤيته لظنه أنه قد مات، فنادى عليه وسأله: ما حكايتك مع هذا اللثام؟ قال محمد: لقد أخبرني وزيرك يا سيدي أنك تشتكي من رائحة فم الكريهة، وأمرني بوضع لثام على فمي كي لا تتأذى. فسأله مرة أخرى: وباقة الورد التي أعطيتك إياها؟ قال محمد: أخذها الوزير فقد قال إنه هو أحق بها مني.
فابتسم الملك وقال: حقا هو أحق بها منك. وحسن النية مع الضغينة لا يلتقيان. عندما تكون نقيا من الداخل يمنحك الله نورا من حيث لا تعلم، يحبك الناس من حيث لا تعلم، وتأتيك مطالبك من حيث لا تعلم. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. اللهم يا رب، من نشر هذا المقطع اجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، وارزقه من حيث لا يحتسب، واجعله شريكا لنا في الأجر يا رب.